أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ألف لام ألف با ألف لام ألف لام لام ألف لام جيم لام ألف با لام با كاف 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 با كاف تا كاف ألف كاف لام كاف با كاف تا تا كاف تا با تا تا نون يا با ألف نون ألف تا ألف يا ألف ثا ألف با سين ياسين نون صاد طا داد صاد طا ثا جيم طه نون خا يا خا با جيم يا ميم با ميم نون ميم طا ميم ثا ميم با يا يا نون يا تا يا ثا يا نون با لام با نون لام طا نون لام يا طا لام يا سلام نون با نون با نون نون تا يا نون يا ثنون با ثنون جيم حا خا حثا خابا جيم تا تحتا يا جيم با با خا طا طاحا بطا يا حا طاحا نون حا حا يا حبا بحا نون حم با حا ألف با حميم ضال ذال جيم دال خا ذا را ذا را را جيم را خا ذا يا را طا ذا سين شين سين لام شين لام صاد ضاد طا ذا عين غين عين جيم غين حا با عين يا غين با عين دال تا غين دال فا قاف واو قاف لام فا واو قاف واو نون قاف را يا فا را يا فا ميم ميم همزة همزة ألف واو